Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire deux leçons. Lecture, identifier les caractéristiques et la fonction de la scène d'exposition. Deuxièmement, employer correctement les procédés de reprise. Bon courage. Lecture 2. Identifier les caractéristiques et la fonction de la scène d'exposition. تحديد مميزات et la fonction de la scène d'exposition. يعني تحديد المميزات وكذلك الدور ديال لا سين ديكسبوزيسيون. غادي نتعرفوا على الادوار ديال لا سين ديكسبوزيسيون في هذا النص هذا. عندنا السيبور دعم اكت 1 سين 1، يعني عندنا واحد المسرحيه اللي غادي نتبعوها الان. لا سين commence dans la maison du bûcheron. Le bûcheron, sa femme et leurs 5 garçons terminent leur pauvre dîner. Les enfants vont se coucher et les croyant profondément endormis. Les parents se mettent à s'apitoyer sur leur sort. Le petit poussé tapis dans l'ombre écoute tout. فهاد الحكايه ستتكلم على واحد الحطاب والخمسه ديال الاطفال ديالو كذلك الزوجه اللي هما عايشين واحد العيشه اللي هي مدقعه، فيها الفقر، فيها الخصاص، فيها كل يعني محرومين من وسائل ديال العيش الكريم. اذا قرر هذاك الحطاب انه يدي الوليدات ديالو للغابه وانه يتخلص منهم في الغابه. فالام ما تمكنتش، ولكن هو قنعها بالحوار ديالو معها انهم غيعيشوا حسن وغيخليهم قريب في واحد الغابه اللي هما قريبه اللي يقدروا الناس يدوزوا وياخذوهم ويتبناوهم. فهما تيتحدثوا وظنا منهم ان الابناء ديالهم كلاو ونسوا. فالصغير فيهم تصنت الجميع هذاك الحوار اللي فات ما بين الزوج والزوجه. فهذا هو الملخص ديال هاد الحكايه. اذا غادي نشوفوا فالحوار هنايا عندنا ما بين لو بيشرون ولا فام، الزوج والزوجه. كذلك عندنا هنايا ايفان غوست اللي هو الكاتب، وعندنا لو بيتي بوسي اللي هو العنوان ديال هاد الحكايه. نمر للاجابه على السؤال الاول. j'observe et je comprends. ألاحظ وأفهم. Tita, j'observe attentivement le support ci-dessus et je dégage. يعني غادي نشوفوا هذا السيبور هذا اللي عندنا في الأعلى وغادي نحاولوا أن نجاوبوا على هذه الخانات. Les éléments qui renseignent sur l'emplacement de texte dans la pièce. L'intérêt du chapeau, les indicateurs scéniques et leur intérêt. فبالنسبة للإجابة على هذه الأسئلة هذو la correction عندنا j'observe attentivement le support ci-dessus et je dégage. فاستخرجنا حنا جميع les éléments les renseignés sur l'emplacement du texte dans la pièce. عندنا مني شفنا السيبور ديالنا شنو عندنا فيه، مكتوب فيه اكت 1، مكتوب فيه سان 1، عندنا لا سين كومونس او لي ديبي دو لا سين. فعندنا البدايه ما كانش عندنا لا نود ولا عندنا النود اللي هو العقده المشكل اللي هو الفقر وبغاو يتخلصوا من الابناء ديالهم، ولكن ما عندناش النهايه. اذا حنايا كاينين في لا سين كومونس او لو ديبي دو لا سين. كان مازال واحد الاسترسال في الحكايه اللي مازال ما كملاتش. إذن بالنسبة للإليمون qui renseignent sur l'emplacement du texte dans la pièce عندنا acte 1 scène 1 la scène commence ou le début de la scène. غادي ننتقلوا l'intérêt du chapeau، يعني تيبدا لينا من la scène commence dans la maison du bûcheron. فهذه خديناها من هذاك الشابو اللي مكتوب عندنا في الحكايه. تنبداو من تناخذوا la scène commence dans la maison du bûcheron jusqu'à حتى de la petite poussée tapis dans l'ombre écoute tout. يعني هذاك لو بيتي بوسي جالس في الظلام وسمع جميع الكلام اللي دار ما بين الزوج والزوجه. اذا شنو تعطينا هاد l'intérêt du chapeau؟ تعطينا des informations sur le lieu, sur le temps, les personnages et le début de l'histoire. فهادو تعطينا des informations sur le lieu, le temps، يعني تعطينا معلومات على المكان وعلى الزمان وعلى الشخصيات وكذلك على البداية ديال هذيك l'histoire. عندنا les indications scéniques et leur intérêt. les indications scéniques هما les didascalies، هما دوك الكلمات ولا دوك الجمل اللي تيكونوا entre parenthèses في هذيك
la scène ديالنا. عندنا silence أول شيء وعندنا ils vont se coucher. Les petits poussets se lèvent et sortent de la maison. فعندنا ثلاثة ديال les indicateurs scéniques. عندنا ثلاثة silence, ils vont se coucher, les petits poussins se lèvent et sortent de la maison. فهادو هما les didascalies اللي عندنا. La suite. النهاية شو عندنا informe sur les gestes, les actes, les actions des personnages. J'observe attentivement le support ci-dessus et je dégage. مطلوب لنا أننا نلاحظوا بتأني support يعني دعم اللي سبق لينا وقرينا وكذلك نستخرجوا منها les personnages الشخصيات وكذلك l'intrus يعني لو تيم ديال الحكاية ولي ليو والأمكنة اللي عندنا في هذاك السيبور هذيك لا سين. إذا غادي نمروا للجواب. فنعاود نكرر السؤال j'observe attentivement le support ci-dessus et je dégage. لاحظ بتأني السيبور الدعم اللي عندنا كذلك نستخرج لي بيرسوناج لانتروغ لو ليو الشخصيات كذلك الموضوع علاش يتكلم النص والأمكنة ولا المكان. فبالنسبة للجدول ديالنا هذا هو الملء ديالو. عندنا لي بيرسوناج هما لو بيشرون هو الحطاب sa femme الزوجة ديالو et leurs 5 enfants اللي تدخل فيهم كذلك لو بيتي بوسي. عندنا لانتروغ موضوع القصة ils sont très pauvres يعني هما جد فقراء ils ne trouvent pas de quoi se nourrir ما عندهم باش يعيشوا. Un jour, le bûcheron décide de quitter ses enfants dans la forêt. في واحد اليوم من الأيام قرر هذاك الحطاب أنه يتخلص من الأبناء ديالو في الغابة. لو ليو يعني المكان اللي عندنا لا ميزون اي اوسي عندنا لا فوري الأمكنة اللي ذكروا في هذاك لاكت وهما عندنا لا ميزون اللي كانوا تيتحدثوا فيه وكذلك كانوا تيتكلموا على لا فوري اللي غيخليو فيه لي 5 enfants. فهذا هو الجدول ديالنا. نعاود le bûcheron, sa femme et leurs 5 enfants. Ils sont très pauvres, ils ne trouvent pas de quoi se nourrir. Un jour, le bûcheron décide de quitter ses enfants dans la forêt. Le lieu, عندنا la maison et aussi la forêt. Je retiens. La scène d'exposition correspond au début de la pièce. بمعنى la scène d'exposition تتمثل لنا البدايات ديال المسرحية. Elle revêt non seulement un caractère informatif, mais doit allumer la curiosité des lecteurs. يعني ما تعطيناش فقط المعلومات ولكن تتحفزنا يعني هذاك المشاهد للمتابعة. Une scène d'exposition a 4 fonctions essentielles. فهنايا تعرفنا غادي نتعرفوا يعني استفاضة على الأدوار ديال la scène d'exposition. فهما 4. Donner les premières indications aux spectateurs. ثاني حاجة عندنا susciter sans addition, présenter les personnages, le lieu et le temps, indiquer les thèmes de la pièce et l'enjeu de l'action. فالشرح ديال هاد 4 ديال النقاط ولا الأدوار ديال la scène d'exposition كالتالي. Donner les premières indications aux spectateurs بمعنى إعطاء المؤشرات الأولى للمشاهدين. susciter son adhésion بمعنى تشجيع الالتصاق ديالو بالمشهد. présenter les personnages كذلك تقديم الشخصيات le lieu المكان et le temps الزمن. indiquer les thèmes de la pièce et l'enjeu de l'action كذلك تحديد المواضيع ديال لا بيس ديال هذيك المسرحية فين تلعبوا هذوك الأحداث وهذوك الأدوار. je m'exerce. je relis la pièce intitulée Le Petit Malade. Voir lecture 2 de la séquence 1. Étudier précédemment en lecteur. Je délimite la partie correspondant à l'exposition et j'en précise la fonction. غادي نجاوبوا على هذا السؤال هذا. فهنا مطلوب لنا أننا غادي نرجعوا النص ولا المسرحية ديال لو بيتي مالاد وغادي نستخرجوا منها يعني نحددوا je délimite la partie correspond à l'exposition يعني الفقرة المتعلقة ب لا بارتي ديال ليكسبوزيسيون وكذلك نحددوا الدور ديالها. فغادي نرجع معكم ونذكركم بهذاك النص ديال لو بيتي مالاد. فكان عندنا هذاك في داك الدرس ديال باج 97 98 je complète le gris suivant.
عندنا مطلوب منا لو تيتر دو تكست. كان عندنا هو لو بيتي مالاد، لا سورس كوكو كوكو اي توتو، les personnages madame, le médecin et Toto. Les indications en italique. عندنا les didascalies. Le lieu où se passe la scène عندنا dans la maison de malade. Le problème de la maman et de l'enfant. ند هذا هو المشكل اللي عندنا، هذا هو le ند. عندنا l'enfant tombe à chaque fois. La réaction de la maman à la peur, à la perturbée يعني متوترة وخائفة. Le premier diagnostic de médecin يعني التشخيص الأولي للدكتور عطانا un faux pas. Le deuxième diagnostic يعني التشخيص الثاني عطانا une paralysie. L'effet produit sur le lecteur يعني شنو هو رد الفعل ديال هذوك المشاهدين؟ كان هو لو ريغ وهو الضحك، الفكاهة. جواب على سؤال مطروح في page 118. Tita, je relis la pièce intitulée Le Petit Poucet. Voir lecture de la séquence 1. Étudier précisément en lecture. Je délimite la partie correspondant à l'exposition et j'en précise la fonction. فعندنا la scène d'exposition. Il commence par le médecin. وعندنا كذلك واحد didascalie. Le chapeau à la main. Il les termine par tout le temps il tombe. فهاد الكتابات ديال tout le temps il tombe كذلك واحد didascalie. Sa fonction présenter les personnages يعني تتقدم لنا الشخصيات. لو ليو المكان سي لا ميزون دو بيتي مالاد يعني البيت ديال الطفل الصغير اللي هو مريض. لو طون الزمان. l'après-midi. B. Je cherche sur internet une autre scène d'exposition et je détermine les caractéristiques et la fonction. فمطلوب منكم انكم تبحثوا في الانترنت وتاخذوا واحد لا سين يعني ا فوتر شوا، تاخذوا واحد سين ديكسبوزيسيون تختاروها نتوما واحد المسرحيه. وكذلك مطلوب منكم انكم تحدوا ديتيرميني لي كاركتيرستيك يعني المميزات وكذلك الادوار ديالها. فهذا تيبقى بحث ديالكم انكم تدخلوا للانترنت تختاروا واحد لا سين ديكسبوزيسيون تستخرجوا كذلك المميزات ولي فونكسيون ديال هذيك لا سين اللي اختاريتيو. C'est aimes-tu cette pièce ou le conte de Petit Poucet؟ يعني هنايا في هذا السؤال هذا واش حبيتي ولا عجبتك هاد البياس ديال لو بوتي بوسي؟ يعني بالمختصر غتقول وي عجبتني. Langue et communication. Employer correctement les procédés de reprise بمعنى نستعملوا استخدام صحيح ديال الاجراءات في التكرار. يعني واحد العباره اللي هي تتكرر تنستعملوا مرادفات اخرى باش ما تنعاودوش هذيك لا ريبيتيسيون. اذا غادي نشوفوا هذه الدعامه هذه شنو عندنا فيها. فاذا شفنا هذه الدعامه ترجعوا بها يعني لهذيك لا سين اللي حكيناها على حساب الحطاب والوليدات ديالو 5 وكذلك الزوجه، الوقت اللي داهم للغابه باش المراد انه يتخلص منهم. فهذا هو الشرح ديال هاد لابارتي هادي. عندنا هنا جزء بالحوار اللي كان تيدور ما بين الزوج والزوجه على حساب كيفاش يتخلصوا من الابناء ديالهم في الغابه. اذا غادي نمروا باش نجاوبوا على j'observe et je comprends. Tita, je lis le support ci-dessus et je complète ce tableau. يعني نقرا هاد السيبور هذا اللي عندنا هذا وغادي نجاوب على هذا الجدول هذا. باش نملؤوا هذا الجدول مطلوب لنا نحطوا لي ريبليك. عندنا 3 ريبليك لي زيليمون دو ريبريز وكذلك ريفيرون. فمطلوب لنا اننا نملؤوا هذا الجدول. اذا باش غادي نملؤوا هذا الجدول فمطلوب لنا اننا نرجعوا للسيبور. فاذا بغينا نملؤوا الريبليك نيميرو 1 فترجعوا لو بيشرون حتى من لو بيشرون حتى بيردر. اذا هذا تيتعلق لنا بالريبليك نيميرو 1. لا فام حتى لهنا تتعلق لنا بالريبليك نيميرو 2 ولي بيشرون حتى لا فام تتعلق لنا بريبليك نيميرو 3. اذا الا لاحظتوا تشوفوا كلمات اللي هما مكتوبين اون غرا. بالنسبه يعني السطر الاول اللي فيه الريبليك نيميرو 1 فعندنا الكلمات المكتوبين بالكرا. عندنا لو بيشرون ما بون امي لور لي. اذا غنجيو نحطوا لي زيليمون دو ريبريز هنايا. فعندنا ما بون امي وكذلك لور وعندنا لي.
فهنايا غفير على من تيرجعوا هاد لي مو هاد لي زيليمون هاد العناصر اللي حطينا هنا على من تيرجعوا. فعندنا ما بون امي يعني هي لا فام سا فام، وبالنسبه لور تترجع لينا على لي زونفون، ولي تترجع كذلك على لي زونفون. غادي نمروا للريبليك نيميرو 2. شنو عندنا فيها مون امي وفيها مي بوتي لو شير دو ما شير. فهادو هما لي زيليمون دو ريبريز. اذا على من تيرجعوا؟ مون امي تترجع على لو ماري، مي بوتي تترجع على لي زونفون، لي شير دو ما شير تترجع كذلك على لي زونفون. هنا علاش بدلوهم؟ غير باش يعني ايفيتيو لا ريبيتيسيون، باش يحاولوا انهم يتجنبوا تكرار. ثالثا بالنسبه للريبليك نيميرو 3 شنو عندنا فيه؟ كذلك عندنا لي على من تعود، على من ترجع. هاد غفير تترجع يعني على من تترجع لينا على لي زونفون. في لي دو كان اللي عندنا ديال لي الاولى ولي الثانيه تترجع لينا على لي زونفون. غادي نمروا الاجابه مكتوبه. لي ريبليك عندنا ريبليك 1 2 و 3. بالنسبه ل1 عندنا لي زيليمون دو ريبريز، عندنا ما بون امي لور الي. فبالنسبه لما بون امي الغفير ديالها هو سا فام، تترجع على لا فام. بالنسبه لور تترجع لنا على لي زونفون، لي تترجع على لي زونفون كذلك. فبالنسبه للريبليك نيميرو 2 اللي وضحتها لكم بالنسبه للدعامه، فعندنا هي مون امي اللي تترجع على لو ماري اللي هو لو بيشرون، وكذلك مي بوتي هما لي زونفون، ولي شير دو ما شير كذلك هما لي زونفون. فهاد الكلمات كلهم بالنسبه لهذه مي بوتي لي شير دو ما شير، فهنا تنيفيتيو لا ريبيتيسيون. كل مره غادي نبقاو نتكلموا على لي زونفون، فباش نبدلوا العبارات فقط، ولكن تيبقاو هما نفس العناصر اللي تنتكلموا عليهم. اخر ريبليك اللي عندنا فيه يعني لي زيليمون، عندنا لي لي الاولى تترجع لنا على لي زونفون، كذلك الثانيه تترجع لنا تعود على لي زونفون. كان هذا هو الاجابه على الجدول ديالنا. نمروا الى الكيستيون ديالنا. تيسي جو ديكاج لانتيري دي بروسيس دو ريبريز، يعني نستخرج الدور ديال دي بروسيس دو ريبريز. الدور ديالهم هو éviter la répétition et aussi répondre à un mot ou un groupe de mots par un groupe nominal ou un pronom. يعني إما تكون تعويض بواحد الريبريز برونومينال ولا بواحد الريبريز نومينال إلا كان عندنا نون، و برونومينال إلا كان عندنا برونون. إذا غادي نمروا باش نشوفوا الباقي. Je retiens les procédés de reprise permettent de reprendre un mot ou un groupe de mots par un groupe nominal ou un pronom. On distingue deux types de reprises, une reprise pronominale et une autre nominale. بمعنى les procédés de reprise تتمكننا من استرجاع واحد الكلمة ولا يعني واحد المجموعة من الكلمات وتيتم تعويضها بواحد جروب نومينال و ان برونون. يعني وعندنا يعني من هاد البروسيد دو ريبريز عندنا دو ريبريز، عندنا جوج ديال الانواع. كاينين دو ريبريز برونومينال الا كنا تنتكلموا على برونون، وكاين واحد لي ريبريز نومينال الا كنا تنتكلموا على واحد لو نون. اذا غادي نمروا جو ميكزيرس. Je m'exerce. Ah, je lis la scène suivante et je relève tous les procédés de reprise employés que je classe dans le tableau ci-dessous. فعندنا هاد النص اللي ديجا قريناه ديال مدام تشوكوتوفا، فديجا قريناه ديجا شرحته لكم. اذا المطلوب منا السؤال المطروح اننا خصنا نقراوه ونستخرجوا منه هنايا لي بروسيدي دو ريبريز. وعندنا لي بروسيدي دو ريبريز قلت لكم كاينين جوج ديال الانواع. كاينين ريبريز نومينال اللي تيكونوا فيهم واحد برونومينال اللي تيكون فيهم برونون، وكاينين دي ريبريز نومينال اللي تيكون فيهم نون. فبالنسبه لي بروسيد دو ريبريز عندنا هاد الجروب ديال لي بروسيد. عندنا ميكوتي ا ايدي، سولا، écouter، la donne، le moi، madame، modonne.
فإلا لاحظنا عندنا هنا ام ابوستروف، عندنا سولا ولا لو، وعندنا كذلك هنا مو، كلهم تنسميهم دي برونون. اذا فين غنحطوهم؟ غادي نحطوهم في لو ريبريز دي برونون، غادي نحطوهم في لو ريبريز برونومينال. وعندنا هنايا مدام اللي هي اسم، يعني واحد نون، يعني ريبريز نومينال. باش نفرقوا ما بين لو ريبريز برونومينال و ريبريز نومينال، فقط خصنا نعرفوا واش هذاك برونون ولا نون. الا كان برونون تنكلاسيوه في هاد لاكاز، الا كان نون تنكلاسيوه هنايا. اذا عندنا هنايا ميكوتي ا ايدي، سولا écoutez, la donne, le moi, madame, me donne. كيف ما قلت لكم ام apostrophe cela, la, le et me كلهم تدخلوا في الريبريز برونومينال. اما مدام فهي في الريبريز نومينال لانها نون. 6b. Dans le texte suivant, عندنا هاد le texte هذا je souligne de deux couleurs différents، يعني غادي نسطر بواحد جوج ديال الأقلام اللي هما مختلفين، les reprises nominales et les reprises pronominales. les reprises nominales هما اللي تيكون فيهم واحد لو نون، les reprises pronominales هما اللي تيكون فيهم pronom. إذا B. Dans le texte suivant, je souligne de deux couleurs différentes les reprises nominales et les reprises pronominales. Les reprises nominales, هما les reprises les فيهم les noms, et les reprises pronominales هما les reprises les فيهم les prénoms. إذا هنايا حددنا بلو rouge les reprises pronominales اللي هما du sein, il, lui, celle, elle apostrophe. بالنسبة les reprises nominales اللي هما en vert عندنا notre détective، les deux hommes وعندنا l'indice. فهادو هما les reprises nominales وهادو هما les reprises pronominales. ان شاء الله غادي نواصل معكم لا ريبونس ديال الدروس الماشيين. الى هنا انتهيت باش يتحمل لي الفيديو، وغادي نكمل معكم ان شاء الله تعالى في هاد لا ماتيير طلبا منكم. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas, avant de quitter ma vidéo, de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. À la prochaine vidéo.